لا كنحتاجو الغوشيرش بالسميه ديال لوطور. دي فوا انا باغي نكتب فورماسيون جافا، انا كنقلب على فورماسيون جافا، كنعرف الكاتب الفلاني عنده كتوبه زوينين، حيت راه كاين بزاف ديال بزاف كتوبه عندهم نفس التيتر كيختلفوا في ليس بان، حيت واحد هو لي دونتيفون ديال الكتاب. اما باش ندير غوشيرش بالكاتب راه كنحتاجوها. دي فوا كيعجبك شي كتوبه الطريقه ديال الشرح ديال شي واحد ولا الطريقه ديال شي حاجه، دونك كتقلب السميه ديال الكاتب كنحتاجوها. ديال البيبليوتيك مش سميه خاصه السميه ديال البيبليوتيك، اما كنشوف داك الاسم ديال الكتاب فين غتلقى السميه. يعني وقعت لي واحد زعما تجربه، هو انه مشيت لواحد البيبليوتيك سولت على واحد الكتاب قلت لهم انايا شنو هما الكتب اللي عندكم ديال هذا اللوطور، قال لي عطيني السميه ديالو باش السميه ديال اللوطور ديال ديك اللوطور اللي عندهم او لا يعني كوموندي. في هذه راهم زعما في البيبليوتيك، في لي بيبليوتيك اون جينيرال كدير غوشيرش انت في ديك لابليكاسيون اللي كتلقى في لي بيبليوتيك اللي هما بريفي، ديك لابليكاسيون اللي كتلقى ديك لا ماشين اللي دايرينها الناس باش يقلبوا راه كيعطيوك تما غوشيرش باغ اوتور، تقدر تكتب السميه ديال لوطور تبقى على بوطون غوشيرش يعطيك الكتوبه ديال ديك لوطور. دونك دابا حنايا شنو غنديرو هنا النون دوتور، اختلاف اللي كاين دون لوطور مهم في لا غوشيرش. دونك اي معلومات توصلنا للكتاب الهدف انا ندير بيبليوتيك بالتالي ما عطاش لا مان السيد يقلب بالطرق اللي يبغى. شنو السافر علاش انا انفورماتيزي؟ الا كان هو مازال خصو يرجع للكتوبه اللي قلب تيقلب على كتاب فلاني يمشي يجبدو باش يشوف شكون هو هذا لوطور ديالو، خص المعلومات تكون عنده في السيستم في لابليكاسيون صافي، هو يكتب لوطور اللي بغا يعطيه الكتوبه ديال ديك لوطور. ولا بغا هي تيخرج له الكتاب، هو دار غوشيرش على الكتاب خرج له ديك الكتاب شاف لوطور ما بغاش، هو ما تيقلبش باغ اوتور، هو منين شاف ديك المعلومه تقدمات له. كيفاش غتقدم له واحد المعلومه في لاباز دوني ديالو هو ديجا ما مسجلهاش في لاباز دوني؟ دونك خصنا السميه ديال لوطور ندخلوها، لان شحال كتبان لك هذا كتشوف لوطور دي فوا كتشوف اوتور كتقول هذا جزائري ولا هذا هادي ولا هذا كذا سميتو. دونك شنو غنديرو؟ نون دوتور غنديرها هنا ولا غنديرها في اونتيتي اوتور؟ اونتيتي اوتور واخا درناها اونتيتي اوتور وما بقاش عندها علاقه مع الليف ولا لا، ها هو اوتور كتكون ديك العلاقه حيت كل ليف عنده اوتور واحد كتكون ديك دونك واخا. دونك شنو غنقدروا نديرو دابا في اوتور في لي المعلومات ديالو؟ اوتور شنو عنده المعلومات ديالو؟ ديالو النون ديالو ها هو عنده بزاف ديال لي ليف. شحال عندهم ديال اوتور تيكتب بزاف ديال لي ليف ايديسيون. هذيك ليديسيون ما عندهاش علاقه مع لوطور، عندها علاقه مع الليف. غنديرو باش من اللغه كيكتب، باش من اللغه كيكتب يقدر يكتب بزاف اللغات، حيت كيترجم الكتاب. لا وقد هو اصلا كاين شحال من كاتب كتلقاه كيكتب بزاف اللغات. درنا لو نون ديال نون لوطور التيتر ديال الليف هنايا ماشي هنايا، بحال التيتر ديال الليف التيتر عندها علاقه مع الليف ما عندهاش علاقه مع اوتور. واش يصلح لنا دابا هذيك النوتي؟ حنا خصنا نعرفوا شكون هو لوطور ديال الليف، خصنا شي طريقه باش نعرفوا. نديرو ديك اسوسياسيون ما بيناتهم. شنو غنديرو؟ هاد الاسوسياسيون شنو غنكتب فيها؟ écrit par شنو غنكتب هنايا؟ هنا غتكون واحد تكون تما زائد يعني ليفر شحال من اوتور يقدر تكتب ليفر؟ واحد بزاف يقدر يكون يعني واحد يعني ليفر راه يقدر يكون écrit par un ou plusieurs اوتور. كاين كتوبه راه كتلقى كل واحد يكتب من بارتي فيه. دونك شنو غنديرو هنا؟ ليفر écrit par شحال؟ ان مينيموم واحد، يعني خصو لابد يكون شي واحد كتبو ما خرجش وحده ماكسيموم. اوتور شحال يمكن له يكتب ليفر؟ صفر ان اللي اعتبرنا اننا تندخلوا معلومات على لوطور في الباز دوني ديالنا، واخا حنا عارفين الاوتور كاين عندنا ما هو واخا مازال ما سجلنا له حتى شي كتاب. اما بجوج بهم صحاح نديرو واحد ان ونديرو زيرو ان، هاد واحد ولا هاد زيرو ما كيضيعوا لنا والو في الديفلوبمون ديالنا، كيضيعوا لنا والو. هاد الكاردينال ماكسيمال هي اللي كتدير مشكل. دونك دابا لحد الان شحال عندي من طاب في لاباز دون؟ شحال؟ يعني عندي نصوب لاباز دون غير شحال عندي من طاب؟ جوج ها؟
متفقين؟ لا 3 وخيرا هذيك لا مازال وحده اخرى لا بعدا مازال هادو ها هي هادو شحال كاينين ليطاج زعما خصنا نزيدو لا هي هادو بعد الحساب شحال هنا عندي ديال ليطاج 3 ملي كتكون عندي اسوسياسيون هنايا ان وهنا ان هاد ايكري بار كتولي طابل شنو كيكون فيها دابا هاد ايكري بار كتولي هنا عندنا ايكري بار شنو غتولي فيها ليدونتيفيون ديال ليبر وليدونتيفيون ديال لوتور بحال اللي انا نجي نقول لك الليفر رقم 3 ايكري بار لوتور رقم 7 ليدونتيفيون ديال لوتور هذا لايدي ديال الليفر عندي شي اوتور غيكون ليدونتيفيون ديال 3 اللي كنقول لك الليفر ليدونتيفيون ديال 3 راه ايكري بلوتور رقم 7 نجي نقول لك الليفر ليدونتيفيون ديال 2 ايكري بلوتور رقم 9 نجي نقول لك كتكون عامره في الطرف ملي كتكون عندي ان وكنجي نمشي نصوب هادشي هذا في لاباز دوني ديالي راه هادي كتولي طابل في لاباز دوني دونك شنو كيكون فيها لي شون ديالها ليدونتيفيون ديال هادي وليدونتيفيون ديال هادي ملي كان تما جوج ديال لي زوتور فين نديرو الثاني جوج ديال لي زوتور ديال من ديال ليفر 3 غنزيد 3 ونديرو لوتور الثاني ليدونتيفيون ديالو يعني بحال اللي دابا 3 شحال كتبوا لوتور رقم 7 وكتبوا لوتور رقم 2 3 كتبوا جوج ديال لي زوتور رقم 7 ورقم 2 باين هذا عجبات حاج يلا شكون اللي عنده شي سؤال بلاصتي دونك ملي كتكون ان راه هذه كتكون طابل في لاباز دونك طابل دابا عندنا 3 ديال لي طابل شنو نقدروا نزيدوا دابا في لا طابل ليفر شنو نقدروا نزيدوا في لا طابل ليفر ايديسيون لا ايديسيون غتكون طابل هذه مونتيتي جديده ايديسيون دونك مساحه دابا واش ايديسيون غتكون هنا في قلب الليفر ولا غتكون طابل وحده اخرى سميتها ايديسيون مونتيتي حيت راه ايديسيون فيها وفيها ايديسيون واش مقصود ميزون ديديسيون ولا ايديسيون 2019 هادشي اللي بغيت واش مقصود ايديسيون كيكون يا اما كتلقى كتاب شي واحد كيخرج كل عام كتاب كيدير ايديسيون 2007 ايديسيون 2008 ايديسيون كذا ولا ميزون ديديسيون ميزون هي دار النشر شكون هي الدار اللي نشرات الكتاب شكون اللي طبعات دار الطباعه اللي طبعته ماشي دونك شنو هي دابا حنايا دابا واش نمشيو في طريق الايديسيون حيت راه بجوج محتاجينهم نورمال كل كتاب خصنا الحاج معنا مع حنا سمينا في البورطابل يلا نورمالمون بجوج دابا ايديسيون شنو غندير نكتب دابا ايديسيون نديرها في قلب لاطابل ليفر زعما ولا نمشي ندير ولا نمشي ندير اونتيتي ايديسيون دابا ايديسيون واش غتكون اونتيتي ولا غتكون ايديسيون واش غتكون اونتيتي ولا غتكون طابل جديد واش زعما نمشي نزيد هنايا ايديسيون ولا نمشي ندير طابل جديده سميتها ايديسيون لا ماشي طابل طابل السيدات ديال ايديسيون لا ايديسيون ماشي دار النشر راه هي ميزون ديديسيون هي دار النشر دابا ايديسيون هي بحال الفيرسيون ديالو هذا فيرسيون 2018 هذا 2019 كتلقى شحال كتاب كتبين ايديسيون كتلقى بلا لاني ولكن اصلا يقدر يكون عنده بزاف ديال الكتب يقدر يكونوا في نفس ليديسيون عندهم كلهم 2017 ولا 2018 جوج ولا ثلاثه ديال الكتب نفس ممكن هي ايديسيون بحال اللي كتقول بحال ايديسيون ما جاياش كاونتيتي شي حاجه عندها خاصيه ديالها واش ملي كتسمع ايديسيون بحال اللي كتسمع ايديسيون 2017 2018 فالور ايديسيون هي فالور وحده ماشي زعما ايديسيون عندها لي كاركتيرستيك ديالها حتى هي ولا ما جاياش انها تكون دونك ايديسيون شنو غيكون عندي هنا ايديسيون لا دابا ايديسيون بعدا نهضروا على ايديسيون عاد دابا ميزون ديديسيون شنو غنديرو اونتيتي جديده ميزون ديديسيون هي دار النشر علاش غنديرو جديد هذا هو السؤال علاش غنديرو اونتيتي جمع داك الكتب اللي شفتيهم من نفس الدار لما تكون